هلاو، اليوم الفيديو من شمالنا الحبيب، بالتحديد محافظة السليمانية، شارع سالم، الشارع اللي أغلب الناس تلتم بيه وتتواجد بيه بالليل لأن بيه اللي يعزف موسيقى. وهنا التقينا بكاكاك إبراهيم، أحد معالم هذا الشارع، طبعا هذا الرجل الطيب. وهنا نبدي الجولة الرائعة اللي هي الأكل. شيجي ببالكم من الأكلات موجودة، ذرة على شلغم على فواكه، حتى الفواكه الغريبة، شاي، قهوة، شيجي ببالكم. هنا أنا قررت أجرب المحار، وإن شاء الله أول وآخر مرة أجربه. وهذه الأكلة التركية موجودة بكثرة طبعا، وهاي الباجلة بأنواعها الحامضة والعادية واللي بالبهارات، وهنا العروق والمخلمات والإفطار، يعني الأكلات الشعبية اللي تعجبكم، حتى تنور وخبز حار تلقون. يعني الراد لكم معدتين حتى تجربوا كل الأكلات. طبعا احنا اشترينا لفات كبدة، وراها اشترينا معكرونة بال white sauce. وهنا محل يبيع انتيكات، واني ما دوخني غير هالتلفزيون شلون شغلوه ما ادري. وهنا اعمال hand made، كتابة على التمن، هنا طباعة على هاي الالواح الخشبية، هنا وشم وقشمرنا قال يبقى اسبوع وهو بنفس اليوم راح، وحتى مسابقات. بالنسبة لي هذا أحلى مكان بسليمانية، وراح يعجب كل الناس اللي يحبون الأكلات الشعبية وهاي السوالف. وبس والله.